السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا دكاترة؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. دلوقتي ان شاء الله بإذن الله هنحل مع بعض واجب الحصة الثانية من الفصل الثالث، التكاثر في الكائنات الحية. يلا بينا يا ابطال ونقول اول سؤال. لا يعتبر التبرعم في الكائنات وحيدة الخلية انشطارا ثنائيا، طبعا لانه في التبرعم حجم الخلايا الناتجة بيكون غير متساوي، بينما في الانشطار الثنائي بيكون حجم الخلايا الناتجة متساوي. في البكتيريا والخميره والهيدرا يمكن حدوث عمليه الانشطار او التبرعم او التجدد. طبعا كل الطرق ديت تكاثر لا جنسي، فبتتم عن طريق الانقسام الميتوزي. جميع ما يلي يكون جراثيم عدا نجم البحر، لانه عفن الخبز والبنسليوم ديت فطريات بتكون جراثيم، والفوجير ديت من الصراخص والصراخص بتكون جراثيم. 4. استعاضة الجزء المفقود عند تعرضه لحادث أو تمزق. تمام، ده بيكون عبارة عن طبعا ده بيكون عبارة عن تجدد. ليه؟ لأن هو مجرد تعويض جزء مجرد تعويض جزء مفقود فقط، ما كونش فرد ما كونش فرد جديد. نيجي للسؤال رقم 5. قدرة الجزء المقطوع على النمو لتكوين فرد جديد عندما يقطع الجسم إلى عدة أجزاء. هو قال هنا لتكوين فرد جديد. لتكوين فرد جديد يبقى ده اسمه تكاثر بالتجدد. 6. إذا كان هناك نجم بحر وتم تقطيعه إلى 3 أجزاء، يحتوي الجزء الأول على ذراع فقط، يبقى ده مش هيكون فرد. والجزء الثاني يحتوي على ذراع وقطعة من القرص المركزي، يبقى ده هيكون فرد. والفرد اللي قطعنا منه أكيد هينمو ويكون فرد، يبقى في الحالة ديت هينتج فردان فردان كاملان. تاني 3 أجزاء. الجزء الأول على ذراع فقط دون قطعة من القرص الوسطي لا ينمو. الجزء الثاني بيحتوي على ذراع وقطعة من القرص الوسطي، يبقى ده ينمو يكون فرد جديد. والفرد الأساسي اللي احنا بنقطع منه ده هيكمل نفسه وهينمو يكون فرد جديد، ففي الحالة ديت يا جماعة ينتج فردان كاملان فقط. 7. كائنات حية عند تكاثرها جنسيا لا تنتج ذكور. في الحالة ديت يا شباب هنتكلم هنا ونقول نحل العسل، لأن نحل العسل لما بيتكاثر جنسي اللي هو الذكر مع الملكة، ده تكاثر جنسي، ده إخصاب، ده حيوان منوي مع بويضة بيكون أنثى وليس ذكر. كائن حي يتكاثر لا جنسيا بالأمشاج، اللي يتكاثر لا جنسيا يعني تولد بكري بالامشاج، يبقى ملكه نحل العسل. هو حد يقول ذكر نحل العسل بيتكاثر جنسي مع الملكه. هو حد يقول نحل العسل، لان كلمه نحل العسل دي تشمل الذكر والانثى، لكن كلمه لا جنسي بالامشاج مقتصره على ملكه نحل العسل. هو حد يقول الشغالات غير ناضجه. تمام. السؤال رقم 9. كائن حي تكاثره اللا جنسي ينتج اناث فقط. يبقى هنا انا بفكر في في توالد بكري، لانه بقول لا جنسي ينتج اناث فقط. يبقى ديت يا بطل اناث مين؟ اناث حشره المن، لانه حشره المن يا جماعه لما بتعمل تكاثر لا جنسي بتنتج اناث فقط. اوعى حد يقول ذكور حشره المن بتتكاثر تكاثر جنسي مع الانثى بتاع حشره المن. اوعى حد يقول ملكه نحل العسل، لانه ملكه نحل العسل بتنتج توالد بكري تكاثر لا جنسي، يبقى تدي ذكر مش انثى. اوعى حد يقول طبعا نحل العسل. السؤال رقم 10. أي مما يلي صحيح عن دورة حياة النحل؟ طبعا دورة حياة النحل في الحالة ديت هنقول تتكون الحيوانات المنوية اللي ذكر نحل العسل بالانقسام الميوزي؟ لا، بالميتوزي. ليه؟ لأن هو نون وبيدي نون زيه. تمام، لأنه ناتج من بويضة غير مخصبة. طيب، تنتج شغالة نحل العسل تنتج شغالة نحل العسل بالتكاثر الجنسي ولا جنسي؟ لا طبعا، لأن الشغالة أنثى وناتجة من تكاثر جنسي فقط. ملكة نحل العسل تتكاثر جنسيا فقط؟ لا طبعا، لأن هي بتتكاثر جنسي فتنتج إناث، وتتكاثر لا جنسي تنتج ذكور. تحتوي خلايا جناح نحل شغالة النحل على 2 نون؟ أقول له صح. يبقى الإجابة هنا تكون الإجابة تكون ليه؟ لأن الشغالة بتكون 2 نون، لأنها أنثى 2 نون، فالخلايا بتاعتها بتكون 2 نون. نجي للسؤال رقم 11. ما نتيجة إخصاب كل البيض؟ يبقى ده تكاثر جنسي يبقى تكوين إناث فقط. ما نتيجة عدم إخصاب كل البيض؟ يعني ده تكاثر لا جنسي، ما حصلش إخصاب، يبقى تكون يا جماعة ذكور فقط. الخلية الجسمية لذكر نحل العسل نون، الخلية الجسمية بنون، لأنه ذكر نحل العسل كله بنون. تحتوي على كام قد ايه من صبغيات الحيوان المنوي؟ الحيوان المنوي برضه نون يا جماعه، لانه ناتج من انقسام ميتوزي للذكر، يبقى نقول نفس. اذا كانت الخليه الجسميه لذكر نحل العسل نون، فالحيوان المنوي بتاعه يكون بنون. من الاخر كده اي حاجه في ذكر نحل العسل تقول لي على طول بنون. تمام.
14 عدد كروموسومات خليه شغاله نحل العسل. خليه في شغاله نحل العسل بتكون 2 نون لان الشغاله انثى 2 نون. خليه ملكه انثى 2 نون. يبقى في الحاله ديت يا بطل هنقول ايه؟ هنقول نفس عدد كروموسومات خليه شغاله نحل العسل. يعني خليه مثلا جناح، العين، مش عارف المخ، ايا كان، نفس القصه. لما قارنها بخليه للملكه دي انثى ودي انثى يبقى ايه؟ يبقى نفس. نيجي للسؤال رقم 15. عدد الكروموسومات في جناح ملكه نحل العسل بيكون 2 نون. عدد الكروموسومات في جناح ذكر نحل العسل بيكون نون. يبقى اذا في جناح الملكه هيكون ضعف جناح الذكر. تمام. 16 يتم انتاج اناث نحل العسل. اناث يبقى ده تكاثر ايه؟ تكاثر جنسي. تمام. تكاثر جنسي لمين؟ للملكه. ملكه ايه؟ مخصبه اكيد. ما هو ده تكاثر ايه؟ تكاثر جنسي. نيجي للسؤال رقم 17. طبعا هو اداني في راس السؤال وقال لي نحل مين؟ نحل العسل. وبقول لي الفرد الاول نون يبقى تكتب عليها سعادتك ذكر، والفرد الثاني 2 نون يبقى دي تكتب عليها الملكه. يبقى في الحاله ديت يا بطل هتقول لي والله نون ونون ديت خلايا، وبالتالي هنقول حصل هنا انقسام ميتوزي. يبقى س ده انقسام ايه؟ ميتوزي. ليه؟ لانه هو نون وادى نون. بينما صاد هنا يا جماعه هنقول انقسام ميوزي. انقسام ميوزي ليه؟ لان الملكه 2 نون وادت نون ونون. تمام. جينا عند نون من الذكر مع نون من الانثى فهنقول ايه على واو؟ هنقول على واو اخصاب. ولو قلنا اخصاب يبقى هنا في الحاله ديت هنقول على لام انثى. اكتب يا بطل. هنقول على لام ايه؟ انثى. وميم ديت جايه من ايه؟ جايه من بويضه غير مخصبه. جايه من بويضه غير مخصبه يبقى ده ذكر. يبقى الملكه هنا انتجت بويضه ما اتخصبتش فيداني ميم ذكر. اما عين فده حيوان منوي من الذكر. ماله؟ حيوان منوي بيموت، لان الحيوان المنوي ما يقدرش يكون فرد جديد لوحده. يبقى ما نوع الانقسام س؟ ميتوزي. ما نوع الانقسام صاد؟ ميوزي. اذكر اسم العمليه واو اخصاب، لانه نون من الذكر ونون من الانثى. قد يكون الناتج لام. لام هيكون اناث فقط لان ده تكاثر جنسي. ماذا تتوقع ان يكون عين في النهايه؟ حيوان منوي تموت. حيوانات منويه تموت لان الحيوان المنوي لو ما خصبش البويضه بيتحلل ويموت. ماذا تتوقع ان يكون ميم في النهايه؟ دي بويضه غير مخصبه. يبقى اذا في الحاله ديت دي بويضات تكون ايه؟ تكون ذكور. نيجي بعد كده انا عندي انثى وانثى. الانثى الاولى يا بطل عملت ايه؟ هي 2 نون. اول حاجه عملت انقسام س فكونت بويضه نون، قصدي فكونت بويضه 2 نون. يبقى الانقسام هنا يا بطل هيكون انقسام ايه؟ انقسام ميتوزي. طب مين اللي تقدر تكون بويضه 2 نون؟ دي انثى حشره المن. انثى حشره مين؟ حشره المن يا بطل. كلام جميل جدا. طيب وبعد كده عملت انقسام مين؟ ميم. يبقى برضه ميتوزي. عرفتوا ازاي انه ميتوزي؟ لان هيدوا فرد 2 نون نفس. تمام. والفرد ده هيكون ايه؟ هيكون انثى يا بطل. ده اللي بيحصل في حشره مين؟ المن. ادي احنا بنشرح اهو. بينما الانثى الثانيه 2 نون. حلو قوي. دي هتكون ملكه نحل العسل. عرفت ازاي ان هي ملكه نحل العسل؟ اقول لك والله يا بطل هي عملت انقسام صاد، وانقسام صاد ده هسميه انقسام ميوزي. طب ازاي ميوزي يا مستر؟ لان هي 2 نون وانتجت نون، والميوزي بيدي النصف. وانقسام لام ده البويضه نون انتجت فرد نون. الفرد النون ده ذكر. الفرد النون ده ذكر. تمام. في الحاله ديت انقسام اللام ده هنسميه انقسام ايه؟ ميتوزي. عرفتوا ازاي ان هو ميتوزي؟ لان البويضه نون وادت فرد نون، والميتوزي بيدي نفس. ماذا تكون الانثى الاولى؟ خد بقى من على الرسمه يا بطل. الانثى الاولى حشره المن. ماذا تكون الانثى الثانيه؟ ملكه نحل العسل. ما نوع الانقسام؟ س ميتوزي. ما نوع الانقسام؟ صاد ميوزي. ما نوع الانقسام؟ ميم ميتوزي. ما نوع الانقسام؟ لام ميتوزي. ما جنس الفرد؟ ه انثى. ما جنس الفرد؟ واو ذكر. جنس الفرد واو ايه يا بطل؟ ذكر. تمام. حلو قوي. اها انا كتبت البيانات على الرسمه جبت الاجابات على طول. 31 مثال على تحول خليه جنسيه. اول ما يقول لي خليه جنسيه يبقى احط في دماغي البويضه على طول. الخليه الجنسيه مش جسديه. اقول له ايه بقى؟ مين البويضه اللي 2 نون اللي بتنمو الفرد مباشر؟ ما قدامناش غير او ما فيش قدامنا الا بويضه حشره المن. لسه بنتكلم بويضه حشره المن بتكون 2 نون.
تمام. ودي البويضه الوحيده اللي عندنا في المنهج اللي بتكون 2 ايه، اللي بتكون 2 نون. السؤال رقم 32، بما تفسر اناث حشره نحل العسل لا تشبه امهاتها. يعني ايه يا مستر؟ اقول لك طالما لا تشبه يعني حصل عندها تغير في الصفات الوراثيه. طالما حصل تغير في الصفات الوراثيه يبقى معناها ان حصل تكاثر جنسي، مشيج مذكر مع مشيج مؤنث. يعني ايه؟ يعني الفرد الناتج يحمل صفات من الاب ويحمل صفات من الام، فلا يشبه الاب ولا يشبه الام. يبقى لما يجي يقول لي بما تفسر اناث حشره نحل العسل لا تشبه امهاتها، تمام، اقول والله لانها تتكون نتيجة التكاثر الجنسي. يبقى الإناث اللي بتتكون نتيجة جنسي، فبتاخد صفات من الأب وصفات من الأم، فهي ولا تشبه الأم ولا تشبه الأب، فبالتالي لا تشبه أمهاتها. نجل السؤال 33، كل مما ياتي احادي المجموعه الصبغيه ما عدا يا بطل، ما عدا. تقول لي ذكر نحل العسل نون احادي، بويضه الثدييات نون احاديه، بويضه ملكه نحل العسل نون. الوحيده اللي نقدر نقول عليها 2 نون بويضه من بويضات الحشره المن الناتجه من انقسام ميتوزي. يبقى كله احادي ما عدا بويضه حشره المن 2 نون. اذا كان عدد كروموسومات بويضه حشره المن في عمليه التولد البكري. طب في عمليه التولد البكري البويضه بتعمل ايه؟ بتعمل انقسام ميتوزي، فبتدي ايه؟ فبتدي 2 نون. يبقى في عمليه التولد البكري يا بطل هتقول لي الاتنين نون بتساوي 18 كروموسوم. يبقى البويضه الناتجه من التولد البكري بتكون 2 نون. يبقى في الحاله ديت هتقول لي الاتنين نون بتساوي 18. فان عدد الكروموسومات في خلايا جناحها، خليه الجناح جسديه ولا جنسيه؟ جسديه يا بطل، برافو عليك. هتقول لي يبقى 2 نون. طالما ديت 2 نون و2 نون يبقى تختار الاجابه ب 18 كروموسوم، لانه دي زي دي. 35، تحتوي بيضة حشرة المن الناتجة من الانقسام مين؟ الميوزي. طب الناتجة من الانقسام الميوزي بتكون نون على عدد صبغات الخلية الجسمية. طب الخلية الجسمية مالها؟ بتكون 2 نون. يبقى الخلية الناتجة من الانقسام الميوزي هتكون نصف الخلية الجسمية، لأن الخلية الناتجة من الانقسام الميوزي اللي هي البويضة نون، أما الخلية الجسمية بتكون 2 نون. 36، من الممكن أن تكون نشأة وتكون الكائن الحي عدد الخلايا من خلية واحدة. هتختار جميع ما سبق يا بطل. ليه؟ لأن احنا عندنا الجرثومة خلية واحدة، إذا سقطت على تربة رطبة زي رغيف العيش تنبت وتكون فرد جديد عدد الخلايا. التولد البكري بويضة واحدة خلية واحدة تنمو وتكون ذكر نحل العسل، وهذا الذكر مكون من عدة خلايا لكن في الأساس هو خلية مين؟ واحدة. زراعة الأنسجة خلية واحدة من الجزرة هتكون بها جزرة كبيرة فيها خلايا كتير. يبقى ممكن نكون كائن عدد خلايا من خلية واحدة. ينفع؟ أيوة ينفع في الثلاثة. يبقى تختار جميع ما سبق يا بطل. السؤال 37، مثال على تحول خلية جسمية يعني جسدية. يعني ما ينفعش تقول بويضة، ما ينفعش تقول بويضة، ما ينفعش تقول بويضة، أصلا ما ينفعش تقول شغالة، تمام. أمال أختار خلية من نبات الجزر. خلية من نبات الجزر يا جماعة دي خلية جسدية أو جسمية 2 نون تحتوي على المعلومات الوراثية كاملة. لو زرعناها في لبن جوز الهند يا بطل هتكون لك فرد كامل أو فرد مباشر. 38، قدامي صورتين، الصورة الأولى ديت انشطار ده الأميبا، الصورة التانية ده تبرعم، تمام. يجي يقول لي إيه؟ يقول لي أي البدائل التالية تتوافق. يعني إيه الإجابة الصح اللي تنفع مع الاتنين؟ أقول يختلف الكائنين في صورة التكاثر الإيه؟ الجنسي، حيث الكائن واحد يعمل انشطار أما الكائن 2 يعمل إيه؟ تبرعم، فالصورة مختلفة. نجي بعد كده السؤال رقم 39، الشكل يوضح صورة كائن وحيد الخلية. ده مين؟ ده البراميسيوم. ده مين؟ ده البراميسيوم اللي عنده أهداب، بيبقى عنده أهداب من الجنب كده صغيرة يتحرك بيها. يتكاثر لا جنسيا بالانشطار الثنائي، صح، بداخله حركة دائبة. اي خليه او اي كائن حي دي جواه حركه دائبه. من الفصل الاول يا بطل، الحركه الدائبه المهمه ليه لازم تكون موجوده؟ ليه؟ لانها تعمل على سير الانشطه الحيويه، تمام. لما يجي يقول لي بقى اي البدائل التاليه لا يتوافق، يعني اختار العباره الخطا. اقول يتكاثر لا جنسيا بالتولد البكري. ليه يا مستر؟ ما انت لسه قايل في به ان هو بيتكاثر بالانشطار الثنائي، يبقى ما ينفعش نقول يتكاثر لا جنسيا بالتولد البكري. يبقى يتكاثر لا جنسيا بالتولد البكري ديت عباره لا تتوافق مع هذا الكائن. نجي بعد كده السؤال رقم 40، الشكل الذي امامك يوضح التكاثر اللاجنسي في 4 كائنات مختلفه. انا عندي والله ده البراميسيوم واضحه جدا الاهداف بتاعته، تمام. وديت الاميبا ودي البكتيريا وده ممكن يكون طحلب. المهم
الفكرة كلها مش ان انا اعرف اسم الكائن، الفكرة كلها مين اللي اتعرض لظروف غير مناسبة. اللي اتعرض لظروف غير مناسبة ان هو يعمل انشطار ثنائي متكرر. انشطار ثنائي متكرر يعني ايه؟ يعني يدي افراد كتيرة. لاحظ يا بطل عندي افراد كتيرة اهي قدامك. يبقى الكائن 3 اللي هي الاميبا لما دخلت في غلاف كيتيني فعملت انشطار ثنائي متكرر، والغلاف بعد كده اتحلل فطلعت اميبات كتيرة. 41 ما اهمية التبرعم في فطر الخميرة؟ قال لك التبرعم في فطر الخميرة بيكون ايه؟ بيكون مستعمرة خلوية، يعني اعداد كتيرة، يبقى انتاج اعداد كبيرة من افراد نفس النوع، تفضل تنقسم وتدي برعم يدي برعم، والبرعم يدي برعم، ويفضل يتبرعم بقى ويعمل مستعمرة خلوية وعدد كبير. تمام. اذا في الحالة ديت هنختار، قلنا الاجابة مين؟ الاجابة ب. تمام. نيجي للسؤال رقم 42. الشكل امامك لحيوان عديد الخلايا يتكاثر لا جنسيا بصورتين. طبعا واضح جدا ان ده مين؟ ده الهيدرا يا بطل. بيتكاثر لا جنسيا بصورتين مين؟ التبرعم مين؟ والتجدد. تمام. بيقول لك ما مصدر النمو الجانبي؟ شايف سعادتك سين ده؟ ايه رايك في البرعم اللي انت شايفه ده؟ تمام. ايه مصدر البرعم ده يا جماعه؟ انقسام ميتوزي للخلايا مين؟ للخلايا البينيه. تمام. لان احنا قلنا في خلايا ايه؟ خلايا بينيه. 43 اي الحالات التاليه يعطي افراد اكثر في حيوان مين؟ الهيدرا. طبعا حيوان الهيدرا يا جماعه احنا قلنا ممكن تقطيعه في مستوى عرضي او ايه؟ او طولي يا بطل. عرضي او ايه؟ او طولي. بس ركز، هو في الغالب طوليا بيدي جزئين. في الغالب طوليا بيدي ايه؟ بيدي جزئين او فردين. فانا في الحاله ديت هبعد عن طولي 8 اجزاء ديت وابعد عن طولي 10 اجزاء، خاصه ان هي متكرره مرتين اهي كمان. تمام. امال همشي ايه؟ همشي للتقطيع العرضي افضل حاجه. يبقى تقطيع حيوان الهيدرا عرضيا 4 اجزاء دي اكتر حاجه هتكون لي ايه؟ هتكون لي افراد في الاجابات اللي موجوده. 44 الشكلان المقابلان صورتين مختلفتين للتكاثر لكائنين وحيد الخليه. طبعا سعادتك هنا حجم الخلايا هنا غير متساوي، يبقى ده تبرعم يا بطل، ده تبرعم. وهنا حجم الخلايا الناتجه ماله؟ متساوي، يبقى ده يا حبيبي ايه؟ انشطار ثنائي. ما الذي يميز تكاثر الكائن 2 عن تكاثر الكائن 1؟ طبعا هتقول لي في التبرعم قد لا تنفصل احدى الخلايا الناتجه. ليه يا مستر؟ لان احنا بيتكون عندنا مستعمره ايه؟ مستعمره خلويه، فممكن الخلايا اللي نتجت لا تنفصل عن الخليه الاصليه، بينما في الانشطار الثنائي بينفصلوا الى جزئين او الى كائنين ينفصلان عن بعضهما بعض ولا يتصلان. تمام. نجي للسؤال 45. ما الكائن الذي لا يستطيع ان يتجدد عند تقطيعه الى جزئين؟ الاسفنج طبعا بيتجدد يا بطل، الاسفنج والهيدرا النجم البحر البلاناريا، لكن النمله لا تتجدد يا جماعه. تمام. 46 ما وجه الاختلاف بين الحالتين؟ طبعا سعادتك انت عندك ده نجم البحر، وطبعا عندك هنا الايه؟ الهيدرا. دول كائنين مختلفين يا بطل، كائنين مختلفين، فاكيد عدد الكروموسومات اللي موجوده في نجم البحر اكيد مش نفس عدد الكروموسومات اللي موجوده في الهيدرا، لانه ده كائنين او نوعين مختلفين عن بعض. اكيد يا بطل عدد الكروموسومات اللي في جسمك انت مش نفس عدد الكروموسومات اللي موجوده في الحمار. تمام. الحمار لوحده فيه كروموسومات عدد لوحده، وانت عندك عدد لوحدك. تمام. يبقى اذا في الحاله ديت لما يجي يقول لي ما وجه الاختلاف بين الحالتين، تقول لي عدد مين؟ عدد الكروموسومات. لكن عدد الافراد الناتجه ادى هنا فردين وهنا فردين. طيب عدد المجموعات الصبغيه، تقول لي هنا الخلايا 2 نون مثلا وهنا الخلايا 2 نون، يبقى هنا مجموعتين وهنا مجموعتين. على الغرض من الانقسام هنا تجدد وهنا تجدد وتكون افراد جديده. تمام. كلام جميل جدا. يبقى عدد الكروموسومات لا مختلف. 47 اي الاشكال البيانيه س او ص او عين او لام تعبر عن العلاقه بين عدد الاميبات المتحرره من تحلل الغلاف المحيط بالاميبا بعد انقسام اميبا 3 مرات. طبعا سعادتك عارف ان احنا لما بنجيب عدد الافراد او عدد الاميبات المتحرره بنقول 2 اس عدد مرات الانقسام، يعني 2 اس 3 بكام؟ ب 8. يبقى الاميبا هتطلع بكام؟ الاميبا باللون الايه؟ باللون النيلي ده او الازرق ده ب 8. وعدد افراد الهيدرا الناتجه بعد تقطيع فرد واحد 3 ضربات. 3 ضربات يا بطل. لو انت ضربت الهيدرا 3 ضربات، يدي 1 2 3، فيصبح عندك كم قطعة؟ ادي 1 2 3 4، يعني هتكون لك 4 افراد. حلو قوي. الهيدرا باللون ايه؟ باللون الاحمر، يبقى الهيدرا تتكون 4 افراد والاميبا 8. ادور على الرسمه تلاقيها مين يا بطل؟ تلاقيها لام، حيث الهيدرا باللون الاحمر ده 4 اهي، والاميبا باللون الازرق ده 8 اهي يا بطل. تمام. نيجي للسؤال رقم
48. امامك شكلين للتجدد في نجم البحر، ما الذي يميز الحاله واحد عن الحاله اتنين؟ طبعا سعادتك احنا في الحاله واحد لو انا حبيت اكبر لك الرسمه فسعادتك هتاخد بالك ان انا هنا عملت ايه؟ قطعت 3 اذرع وذراعين، كلام جميل جدا. لكن في الحاله الاولى ديت فانا قطعت ذراع ايه؟ ذراع واحد بس، كلام جميل جدا. يبقى سعادتك انت لما تيجي تقول لي ما الذي يميز الحاله واحد عن الحاله اتنين، تقول لي عدد الاذرع المبتوره. طبعا نوع الانقسام ميتوزي، ما ينفعش اختارها، دي مش ميزه، مش اختلاف، مش وجه اختلاف يعني. عدد الافراد الناتجه ما ينفعش اختارها لان هنا 2 وهنا برضو 2. نوع التكاثر تكاثر لا جنسي بالتجدد، ما ينفعش اختارها، لكن انا عندي في اختلاف في ايه؟ ما هو يميز يعني اختلاف في ايه؟ في عدد الاذرع الايه؟ المبتوره. 49. اي الاشكال البيانيه التاليه ادرس الاشكال البيانيه التاليه ثم حدد صوره التكاثر في الكائنات س وصاد وعين على الترتيب. طبعا سعادتك اول ما اشوف كلمه مؤثر فيزيائي ديت على طول يعني صدمه كهربيه او حراريه او رج او اخذ بالابره او الاملاح، تمام؟ يبقى ده على طول تولد بكري ايه؟ تولد بكري صناعي. ليه؟ لان انا مسكت البويضه النون اهي، البويضه النون اهي، تمام؟ نشطتها عرضتها لمؤثر فيزيائي، تمام؟ وسعادتك وعملت تولد بكري صناعي، كلام جميل جدا. واول ما الاقي 2 نون 2 نون 2 نون يبقى ده على طول تكاثر لا جنسي بانقسام ميتوزي، تمام؟ واول ما الاقي الاتنين نون بقت نون وكونت فرط، نون وكونت فرط، يبقى امشي على طول على الذكر نحل العسل. يبقى اذا اختار الاجابه الف، حيث س التولد البكري في نحل العسل اللي بيدي ذكر نون، وصاد ده تكاثر لا جنسي بالانقسام الميتوزي زراعه الانسجه، وعين تولد بكري صناعي في الضفدع. ليه؟ لانه مؤثر فيزيائي، عشان كده اخترت مين؟ اخترت الف. 50. يوضح الشكلان احد صور التكاثر اللاجنسي، ما الكائن الذي يتوافق مع الشكلين؟ طبعا سعادتك انت عندك خليه متحوره للنمو، اول ما اشوف خليه متحوره للنمو ديت على طول افتكر على طول كلمه جرثومه، لان الجرثومه خليه وحيده متحوره للنمو مباشره الى فرد كامل، بتعمل انقسام ميتوزي وتكون فطر جديد كان عدد الخلايا. وعدد الصبغيات لو هي نون تفضل نون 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 نون، قبل الانقسام بعد الانقسام قبل التكاثر الابن كله نون، تمام؟ فعشان كده انا هتختار ايه؟ هتختار الف، ده فطر عفن الخبز اللي هو نون ويتكاثر بالجراثيم، تمام؟ السؤال رقم 51 بيقول لي الشكل المقابل يوضح دورة التكاثر اللاجنسي في فطر عفن مين؟ عفن الخبز، الراجل وفر عليه مجهود، عفن الخبز، يبقى س ديت مين يا حبيبي؟ دي جراثيم. طب والجراثيم بتكون ايه؟ الجراثيم بتكون نون ولا 2 نون؟ بتكون نون، وبتعمل انقسام ايه؟ انقسام ميتوزي، يبقى سعادتك هتقول جراثيم نون وانبات بانقسام مين؟ انبات بانقسام ميتوزي. نجي للسؤال رقم 52، الشكل الذي امامك يوضح الفرق بين الشغاله والذكر والملكه. الملكه كبيره في الحجم، ما هي ملكه، الملكه كبيره في الحجم، ما هي ملكه تتغذى غذاء الملكات. الشغاله انثى صغيره الحجم، تمام؟ دي الشغاله. نون بقى المعلم، نون اول ما اشوف كلمه نون ديت اقول ايه؟ اقول ذكر. اما الانثى دايما بتكون 2 ايه؟ بتكون نون، لان 2 نون لانها ناتجه من تكاثر ايه؟ جنسي. ما الحشره او الحشرات التي ليس لها اب؟ الذكر ده ناتج من تكاثر لا جنسي، الذكر ده ناتج من تولد بكري، الذكر ده ناتج من ملكه بس ملهاش اب، تمام كده؟ ملوش اب، هو جاي من تكاثر لا جنسي من فرد واحد. يبقى في الحاله ديت يا بطل هتختار مين؟ هتختار س فقط. اما الاناث ناتجه من تكاثر جنسي يعني من حيوان منوي وبويضه، يعني لها اب وام، تمام؟ 53 يا بطل، الشكل الذي امامك يوضح المشيج المؤنث لاحد الحشرات، مره بويضه 2 نون، مره بويضه نون. مين بنت اللذينه اللي بتعمل الكلام ده؟ انثى حشره المن، تعمل انقسام ميوزي فتكون بويضه نون، تعمل انقسام ميتوزي فتكون بويضه 2 نون، عندها القدره انها تعمل الاثنين. 54 الشكل الذي امامك س تشارك في نوعين مختلفين من التكاثر، الجنسي واللا جنسي، في حيوان برمائي. برمائي يبقى انا هفكر في الضفدعه. ما المقصود بسين؟ ما المقصود بسين؟ هل سين ديت تعتبر جميطه مذكره؟ طبعا لا، لانه في الحاله ديت يا بطل احنا هنا بنتكلم على الانثى، لان الانثى هي اللي تعمل تكاثر ايه؟ تكاثر لا جنسي. طيب يبقى اذا جميطه مذكره ديت يعني حيوان منوي مذكر، حيوان منوي، تمام؟ جميطه مؤنثه يا بطل، والله في الجميطه المؤنثه يعني ايه جميطه مؤنثه؟ يعني بويضه. فتقول لي إيه البويضه ممكن تتخصب وتعمل تكاثر جنسي؟ اقول لك ايوه، ممكن البويضه تنمو بدون اخصاب اللي هو التولد البكري الصناعي في الضفدعه في البرميات، ينفع ايوه. يبقى الجميطه مين؟ الجميطه المؤنثه. 55 الشكل الذي امامك يوضح الجميطات المذكره والمؤنثه في حشره نحل العسل. جميطه مؤنثه في نحل العسل يبقى ديت نون، وجميطه مذكره في نحل العسل يعني حيوان منوي نون.
بس الجميطة يا بطل، الجميطة المؤنثة افتكر ان هي كان اصلها ايه؟ كان اصلها 2 نون والملكة عملت انقسام ميوزي. اما الجميطة المذكرة يا بطل افتكر ان كان اصلها نون اللي هو الذكر، والذكر كده عمل انقسام ميتوزي. فما الذي يميز س عن صاد؟ الحركة. طبعا الجميطة المؤنثة اللي هي البويضة اصلا غير متحركة، تمام، لانه هو المفروض ان الحيوان منوي هو اللي هيتحرك ويروح للبويضة يخصبها. طيب ناجي بعد كده عدد الكروموسومات. تقول لي عدد الكروموسومات، انت بتقول ديت نون ودي نون، يبقى عدد الكروموسومات متساوي. عدد المجموعات الصبغيه، اقول لك ما انت لسه بتقول دي نون ودي نون، يبقى ما ينفعش. نوع الانقسام المكون لهما، تقول لي هنا انقسام ميوزي عشان اكون البويضه، وهنا انقسام ميتوزي عشان اكون الحيوان المنوي، يبقى اذا نوع الانقسام هو الحاجه المميزه، تمام. 56 ما وجه الشبه بين ذكر نحل العسل وذكر حشرة المن؟ طبعا هتقول لي والله الذكر هنا بينتج حيوان منوي، والذكر هنا بينتج حيوان منوي، والحيوان المنوي هنا بيخص بالبويضة، والحيوان المنوي هنا بيخص بالبويضة، فالاتنين كده كده بيعملوا إخصاب للبويضات، فكلاهما له دور رئيسي في عملية مين؟ في عملية الإخصاب. أي البدائل ينطبق على الشكل المقابل؟ أقول لك والله الخلية الأصلية انتجت خلايا ناتجه نفسها نون انتج نون زيه، يبقى ده انقسام. هنا انقسام ايه يا بطل؟ انقسام ميتوزي، لانه ادى ايه؟ ادى نفس. فتقول لي والله طيب الانقسام الميتوزي ده اللي هو نون ويدي نون، ده بيحصل في مين؟ في الحيوانات المنويه اللي ذكر نحل العسل. لسه يا بطل او سهم اهو، لسه قايلينها في الرسمه دي انه الحيوان المنوي نون جاي من ذكر نون. ناجي للسؤال رقم 58، بيقول لي هنا ايه يا بطل؟ بيقول لي انثى حشره المن انتجت بويضه نون فكونت فرد جديد. الفرد الجديد ده يا بطل هيكون انثى، ودي توالد مين؟ توالد بكري. البويضه نون ديت ممكن سعادتك اعرضها لمؤثر كيميائي، يبقى ده تولد بكري صناعي. ده تولد بكري يا حبيبي صناعي. نعمل تولد بكري صناعي لبويضه حشره المن؟ الراجل جابها في السؤال وقال لك ممكن نعمل لها عادي اهو، تمام، وتدي تكاثر، فهتكون ايه؟ هتكون انثى برضه 2 نون، تمام، لان التولد البكري الصناعي لا ينتج الا ايه؟ لا ينتج الا اناث، تمام، حلو. اما لو البويضه اتخصبت بحيوان منوي، اهو مشيج مذكر، فهتدينا فرد جديد. الفرد الجديد ده هيكون ايه؟ هيكون ذكر او انثى، ذكر او ايه؟ او انثى، وهيكون 2 نون. فانت هنا يا بطل دلوقتي هتختار ايه؟ هتختار الاجابه د. الفرد الناتج من تكاثر واحد قد يكون انثى، قد يكون انثى. ركز في الاحتمال. ليه حطيت هنا قد يكون انثى؟ لانه ممكن يكون ذكر عادي وقد يكون انثى، تمام. طيب السؤال 59، ما الذي يميز التكاثر الجنسي في حشرة المن عن التكاثر الجنسي في حشرة نحل العسل؟ والله نوع الانقسام الذي يؤدي لتكوين الامشاج المذكرة. سعادتك ذكر نحل العسل بيعمل ميتوزي، اما ذكر حشرة المن عشان يكون حيوان منوي يعمل انقسام ميوزي. فنوع الانقسام اللي بيكون الامشاج المذكرة اللي هي الحيوانات المنوية، تمام. السؤال 60، ما السبب في انتاج الفرد س في الشكل المقابل؟ الفرد س ده 2 نون انثى، ده سببها ايه يا حبيبي؟ طبعا هتقول لي تولد بكري صناعي. عرفت ازاي يا حبيبي تولد بكري صناعي؟ تعرضت لمؤثر فيزيائي، يعني جبنا لها مؤثر. السؤال رقم 61 بيقول لي الشكل المقابل يوضح التكاثر اللاجنسي، التكاثر الجنسي واللاجنسي في 3 كائنات مختلفة. ما الكائن او الكائنات التي يتضح فيها التجدد بدون تكاثر؟ التجدد بدون ايه؟ تكاثر، يعني ما يكونش افراد جديده. تقول لي التئام الجروح، اقول لك ايوه ده تجدد دون تكاثر. تعويض الاجزاء المفقوده، ايوه ده تجدد دون تكاثر. يبقى في الحاله دي هتختار ايه؟ هتختار 3 و1. السؤال 62، الشكل المقابل يوضح احدى طرق التكاثر اللاجنسي في النباتات اللي هي زراعه مين؟ اللي هي زراعه الانسجه. ما نوع الخلايا التاليه التي تنجح في هذه العمليه؟ طبعا هتقول الخلايا البرانشيميه. ليه؟ لانه نسيج حي يحتوي على المعلومات الوراثيه كامله، يعني 2 نون. اما وعيات الخشب دي نسيج ميت، الخلايا الحجريه نسيج ميت، الخلايا الفلينيه نسيج ميت، انا محتاج نسيج حي. السؤال 63، ما الصوره التي لا تحدث دائما بغرض التكاثر؟ تقول لي التجدد، لان التجدد مش دايما بيدي تكاثر، ممكن يحصل بسبب يحصل ويعمل التئام جروح، او يحصل ويعمل تعويض اجزاء مفقوده، مش شرط دايما تكاثر. 64، الرسم يبين خليتين كل منهما يتكاثر لا جنسيا بطريقه مختلفه.
طبعا هنا خلية واحدة وضعت في وسط غذائي شبه ايه؟ شبه طبيعي، وهنا خلية وضعت في ظروف بيئية ايه؟ ظروف بيئية مناسبة. اللي وضعت في وسط غذائي شبه طبيعي ده على طول هتقول زراعة مين؟ زراعة أنسجة. وزراعة الأنسجة دي بتحصل طبيعي ولا الإنسان بيعملها؟ الإنسان هو اللي بيعملها، هو اللي بيجيب النسيج ويكسروا الخلايا ويحطوا في لبن جوز الهند ويتابعها. يبقى الذي يميز ألف عن ب إنه ألف بتتكاثر بطريقة إيه؟ صناعية، أو الطريقة دي طريقة إيه؟ طريقة صناعية. ناجي للسؤال رقم 65. الرسم التخطيطي المقابل يوضح تكاثر في نوعين مختلفين. كائن عديد الخلايا ادى جميطة بويضة يا بطل، بويضة، ثم فرد عديد الخلايا، جميطة يعني بويضة، يبقى على طول ده مين؟ ده تولد بكري. كائن عديد الخلايا ادى خلايا جسمية مش بويضة، يبقى دي زراعة أنسجة. يبقى في الحالة دي هنختار جيم، يبقى التولد البكري في واحد عشان البويضة، وزراعة الأنسجة في اتنين عشان خلية بتنمو في وسط شبه طبيعي اللي هو لبن جوز الهند. تمام. السؤال رقم 66. ادرس التقنية الآتية ثم أجب. ما الأساس العلمي الذي تعتمد عليه هذه التقنية؟ طبعا الأساس العلمي إن احنا واخدين إن يكون نسيج حي، ويكون يحتوي على معلومات وراثية كاملة، يعني يكون 2 نون. تمام. فبالتالي اختار انويه الخلايا الجسديه تحتوي على جميع المعلومات الوراثيه الكامله طبعا. تمام. في وسط غذائي شبه ايه؟ شبه طبيعي. فانا لقيت عندي اجابه اهي، اللي هي الاجابه مين؟ الاجابه ج. نيجي للسؤال رقم 67. الشكل الذي امامك يوضح التبرعم في فطر مين؟ في فطر الخميره. تمام. هل يمكن للفرد الاصلي ان ينتج برعمين في نفس الوقت مع استمرار قيامه بوظائفه الحيويه؟ طبعا هتقول لي لا، لا يمكن. ليه؟ لأن النواة عندما تنقسم ميتوزيا تنقسم لنواتين فقط، فتنتج نواتين، كل نواة تصبح فرد، ثم بعد ذلك النواة الجديدة ممكن بعد كده تنقسم ميتوزيا، لكن ما ينفعش في نفس الوقت النواة تنقسم ايه وتدي 3 أنوية. النواة بتدي 2 بس. تاني فالإجابة هتكون لا يمكن، لأن النواة تنقسم ميتوزيا لنواتين فقط. السؤال رقم 68. الشكل المقابل يمثل الذكر والملكة والشغالة. طبعا أنا شايف إن الذكر فيه 16 كروموسوم، وتقول لي طب والذكر نون ولا 2 نون؟ نون. والملكة 2 نون. يبقى الملكة فيها كام يا بطل؟ الملكة يا بطل تبقى فيها 32 كروموسوم. الملكة فيها كام؟ 32 كروموسوم. تمام. حلو. لما الملكة تكون بويضة والبويضة تتخصب، هنجيب نون من الذكر اللي هو ب 16، وهنجيب نون من الملكة اللي هي ب 16. يبقى البويضة المخصبة فيها كام كروموسوم؟ هيبقى فيها 32 كروموسوم، لأن البويضة المخصبة عبارة عن نون من الذكر ب 16 كروموسوم ونون من الملكة. ما هي الملكة 2 نون بتعمل انقسام ميوزي وتكون بويضة نون يعني 16. تمام. يبقى البويضة المخصبة 32 كروموسوم. أي من الكائنات الثلاثة السابقة لا تنقسم خلاياها ميوزيا لإنتاج الأمشاج؟ طبعا هنا هنقول مين؟ هنقول ذكر نحل مين؟ ذكر نحل العسل. تقول لي يا مستر والملكة، أقول لك الملكة بتعمل ميوزي، هو بيقول لا تنقسم ميوزي. أمال الذكر لا ينقسم ميوزي؟ أيوه لا ينقسم ميوزي. أمال بيعمل إيه؟ ميتوزي، لأن هو نون وبيدي نون. تمام. والشغالة غير ناضجة جنسيا، أصلا ما بتعملش انقسام. تمام. حلو. السؤال 69. افحص الشكل التخطيطي المقابل. أنثى 2 نون كونت بويضة نون، فرد جديد اللي هي أنثى 2 نون. ده سعادتك على طول هتقول عليه إيه؟ طبعا سعادتك على طول هتقول ده الضفدعة، لأن الضفدعة بتكون 2 نون، بناخد منها بويضة نون ننشطها تدي أنثى 2 نون. كلام جميل. اوعى تقول نحل العسل أو ملكة نحل العسل، لأن ملكة نحل العسل بتدي ذكر. اوعى تقول حشرة المن، اوعى، لأن حشرة المن 2 نون بتدي 2 نون، بويضة 2 نون. تمام. يبقى دي الطريقه صناعيه. الضفدع انثى 2 نون بتدي بويضه نون، وبعد كده انا بعمل لها عمليه ايه؟ تنشيط. ما طريقه التكاثر؟ ده طبعا تكاثر لا جنسي. ما صورته؟ توالد بكري صناعي. توالد بكري يا حبيبي صناعي. تمام. طيب السؤال رقم 70. عند استخدام احد خلايا الانسجه النباتيه المقابله في احد تجارب زراعه الانسجه. الله، هو ايه اللي قدامي ده يا بطل؟ يا بطل ده نسيج سكلرانشيمي. حلو قوي. ما المتوقع؟ النجاح ام عدم نجاح التجربه مع ذكر السبب؟ اقول لك عدم نجاح التجربه، لان النسيج الاسكرانشيمي خلايا ميته لا تحتوي على نواه.
تمام. نجي للسؤال 71. الشكل المقابل يوضح حيوان الهيدرة. عندنا هيدرة، ما الخلايا المسؤولة عن ظهور السين؟ اقول له الخلايا البينية. توجد خلايا في الخصية تتشابه مع هذه الخلايا في الاسم. اقول له ايوه، في الخصية خلايا بينية خدناها في الذكر. تمام. طيب ايه اللي في الخصية وظيفتها ايه؟ بتكون هرمونات. فما الذي يميزها عن تلك التي توجد في الهيدرة؟ اقول لك اللي في الهيدرة تنقسم وتكون برعم الذي يعطي فرد جديد، اما في الخصية تنتج هرمونات الذكورة وهي التستوستيرون الاندروستيرون. إذا علمت أن عدد الصبغيات في خلية من جناح ملكة نحل العسل يساوي 30 صبغي، طب الجناح ده بكام نون يا بطل؟ ب2 نون، يبقى ال2 نون ب30. حلو قوي. فاكتب عدد الصبغيات في كل من خلية جسدية في الشغالة. خلية جسدية في الشغالة 2 نون، يبقى تكتب جنبها 30. حيوان منوي نون، يبقى تكتب 16 يا بطل. تمام، يبقى دي 32 اهي ودي 16. خلية جسدية في ذكر نحل العسل نون، يبقى ب 16. بويضة ملكة نحل العسل نون، يبقى ب 16. تمام. حدد الخطأ في الشكل المقابل واكتب الصواب فقط. طبعا سعادتك هنا هو قسم البلاناريا يا جماعة كم جزء؟ 4 أجزاء طوليا. أدي 1 2 3 4، يبقى ده الخطأ. تاني، يبقى الخطأ هو تقطيع دودة البلاناريا طوليا إلى 4 أجزاء. طب والصواب؟ تقطيع دودة البلاناريا إلى 4 أجزاء عرضيا لتعطي 4 أفراد. سؤال 64. ما الذي يمثل الحرف س؟ طب تعالى كده، هو دي ملكة تعمل انقسام ايه؟ اكيد انقسام ميوزي. طب والحرف ص ده ذكر، اكيد هيعمل ايه؟ هيعمل انقسام ميتوزي. زهقنا بقى من الحتة دي، بالله عليك ما تنساها خالص. كم عدد المجموعات الصبغية للفرد 2؟ الفرد 2 دي بويضة مع حيوان منوي، يبقى اذا 2 نون. ما نوع التكاثر الذي ينتج منه الفرد 1؟ فين الفرد 1 ده اهو، ده ناتج من تكاثر ايه؟ جنسي. تمام. ما جنس الافراد الناتجه من العمليه؟ عين. التكاثر الجنسي يدي اناث يا بطل. ما هو الترتيب الصحيح للمراحل المقابله؟ تقول لي والله ده انا شايف 4 خلايا، يبقى ده انقسام ميوزي. لما تيجي ترتب هتقول لي والله انا كان عندي خليه واحده بدات الكروموسومات بتاعتها تنفصل، يبقى دي رقم 2. بعد كده دي رقم 3 ادت خليتين، دي رقم 4. وكل خليه تدي 2، يبقى دي رقم 5. يبقى ده ترتيبهم 1 2 3 4 5. وراجع طبعا الرسم يا بطل اللي موجود في الايه؟ في المذكره. وبكده نكون خلصنا الواجب. هو واجب طويل شويه بس مهم جدا جدا، عشان كده هنديله رقم وهنكتب جنبيها عاش يا بطل. سعادتك لو كاتب عاش يا بطل يبقى انت سعادتك هتدخل ايه؟ هتدخل الحصه. ده الكود، ده اللي ابطال مين؟ دول ابطال السنتر. تمام، عشان نتاكد ان انت ايه؟ ان انت حليت الواجب واتفرجت على الفيديو وما غششتش الواجب من حد. فانت كاتب عاش يا بطل تدخل، مش كاتب عاش يا بطل يبقى مش هتدخل. وكذلك يا جماعه طلبه الاونلاين، ممكن اي حد من التيم يرن عليك ويقول لك يا ترى ايه الكود بتاع المحاضره او ايه كلمه السر بتاعت المحاضره، هتقول له عاش يا بطل عشان انت سمعت المحاضره للاخر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.